وكتبقى ندى حسي هي المؤثرة المغربية الوحيدة اللي عايقه بالكواليس والتمثيليات اللي كيوقعوا في السوشيال ميديا. وفي هذا الفيديو كتوعد المتابعين ديالها بانها شي نهار غادي تفرقع الرمانه. هي في انستغرام اخوتي زاهيه زاهيه زاهيه، ما كاينش الملل بعدا، كل نهار قصة في شكل. ويلي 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 ويلي، زاهيه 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 زاهيه. فراسكم دابا المشكل انني انا عارفه الكواليس ديال هادشي كامل دابا اللي كتشوفوا واقع في السوشيال ميديا حقيقي، انا عارفه الكواليس ديالو، ولكن اختي راه زاهيه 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 زاهيه، كاين فاش نتفرج وما كاينش الملل ياك البنات. خلي نفسي اللي كيعجبني نتبع هادشي. انت اختي راه وليت انا من المتفرجات. اي صراحة احساس زوين انك تتبعي شي حاجة، والله احساس جميل جميل جدا. دابا وليت متبعة كلشي، الطايره والنازله، الصغيرة والكبيرة في الانستغرام، وليت عارفه، وليت دايرة بحال المقدم ديال الانستغرام، كاع الاخبارات تلقاوهم عندي. نقولها لكم، الاخبارات ديال الانستغرام كلهم تلقاوهم عندي. صحابي راهم عارفين هادشي. ايوا سير اختي كمل المعلنات ديالي وانا معاك صافي.